Donc maintenant, on entame directement la programmation C de cette procédure d'ajout qui permet d'ajouter un ou plusieurs livres dans un fichier texte. Donc, après la déclaration de notre enregistrement qui s'appelle livre et ses champs, le nom logique de notre fichier ou bien un pointeur vers un fichier et le nom physique de notre fichier, une chaîne de caractères qui représente le nom physique. On va maintenant commencer l'écriture de notre procédure. Donc, puisque la procédure next void, هنسميوها ajouter qui madame notre algorithme. Elle prend en paramètre un fichier, un pointeur vers un fichier. Donc, qui m'a donné l'explication la vidéo précédente. Donc, pour bien comprendre les épées, comme tu vois la vidéo précédente qui représente les étapes de cet algorithme. Donc, on a besoin de déclarer int i qui représente l'indice la boucle interne, mb qui représente le nombre de livres à ajouter par l'utilisateur. Donc, mb, voilà le nombre de livres à ajouter. On a besoin de déclarer un enregistrement qui s'appelle L. Donc, هنا L عندنا وش هو L هو type تاعو وش هو enregistrement. Puisque nous avons dit que ما نقدروش نكتبو ديريكتومون في الفيشيي، لازم ان انرجسترمون يلعب دور الوسيط ما بين المستعمل وما بين لو فيشي نتاعنا. المستعمل يعطيك المعلومات نتاع كل كتاب نسجلوهم في ان انرجسترمون وبعد نهزهم انرجسترمون نسوفغارديو في لو فيشي. اون بو با écrire ديريكتومون يعطيك المستعمل وتكتب في الفيشي، نو اون بو با، لازم l'enregistrement. Donc ici maintenant on a besoin d'ouvrir notre fichier pour l'ajout. Donc, pour faire l'ouvrir, la fonction اللي بدنا l'ouvrir واش سميناها f open. هاد ال f open واش عندها deux paramètres. نلاحظوا باللي عندها deux paramètres. Là, le premier c'est quoi? C'est le nom physique. وين هو le nom physique de notre fichier? est-ce que عطاهولنا المستعمل هنايا؟ est-ce que حنا نمدوه؟ donc هنا عندنا لو شوا، سواء نمدوه حنايا ونسميه par exemple bibliothèque.txt ou bien نطلبوا من المستعمل يمدهولنا. donc حنايا هنا نجربوا نطلبوا من المستعمل يمدهولنا. donc واش نديرو print f s'il vous plaît donnez le nom de votre fichier. دونك نقراوه هو شكون هو البارامتر اللي راح يستقبلوه. دونك في البدايه قلت لكم باللي البي يمثل لو نون لوجيك والنون فيشي واش يمثل لنا؟ يمثل لنا لو نون فيزيك، سما الاسم تاع الفيشي نتاعنا في ديسك دير. ايسي دونك واش عندنا لو نون فيزيك دو نوتر فيشي سيتادير الاف اوبن. البارامتر الاول تاعها واش هو الاسم تاع الفيشي تاعنا في ديسك دير. دوزيام بارامتر هنا واش نسميوها؟ ديجا شرحنا الحصص اللي فاتت يسميوه لو مود داكسي، كيفاش راح ناكسيدي لو فيشي تاعنا. دونك حنا مادام راح نعمروا لو فيشي تاعنا ستادير كو لو فيشي تاعنا راهو كاين، دونك حنا راح ناجوتيو فيه، راح نديرو ليكريتور فيه. دونك nous avons expliqué que pour l'écriture واش عندنا دو مود، عندنا دبليو وعندنا الا. دبليو واش حكينا عليها؟ دبليو قلنا اذا كان لو فيشي تاعكم غير موجود دركم لا كرياسيون تسمح لكم بالكتابه، ولكن اذا كان الفيشي نتاعكم كاين ومعمر شد لكم تكرازي لو كونتوني سيتادير تسبريمي لكم لو كونتوني نتاعو. باغ كونطخ واش دير؟ ديرلكم اجو على فان سيتادير كوا اذا كان الفيشي تاعكم ما كانش تروح تفتحوا تبوينتي في البدايه، اذا كان لو فيشي تاعكم كاين تروح تفتحوا وتروح تبوينتي في اخر لو فيشي وتكتب في ايسي. حنا مادام راح نديرو لاجو راح نديرو دونك هذه فونكسيون سيت اون فونكسيون سيتادير راح ترد لنا اون فالور. هاد لا فالور واش تردنا؟ راح تردنا الادريس تاع لو فيشي نتاعنا في الميموار وراح تحطها في لو نون فيزيك نتاعنا اللي هو ان بوينتور فيغ ان فيشي. دونك بعد ما درنا لوفرتور دو نوتر فيشي سي بون لو فيشي نتاعنا راهو فارغ مفتوح واجد باش نديرو له ليكريتور. راح نطلبوا من المستعمل يعطينا لو نومبر دو ليفر ا اجوتي. دونك هنا واش راح نديرو؟ print f راح نديرو سي دوني donner le nombre de livres à ajouter. Donc, puisque là, le nombre c'est un entier, donc je scanne scanf, pourcentage
D. N'oubliez pas l'adresse, donc MB. Donc MB, حفظنا le nombre de livres à ajouter. Donc هنايا واش قلنا مادام عندنا إذا قال عندنا un livre ou bien plusieurs livres واش نحتاجو une boucle. البوكل تاعنا pour في langage تاعي ترجع for. I commence من le premier livre. I أقل من أو تساوي آخر livre اللي هو le nombre de livres. I à chaque fois plus plus ou bien I reçoit I plus 1 اللي تحبوا. donc I plus 1 نفتحوا لاكولات تاع البداية ونغلقوا لاكولات تاع النهاية. في وسط لابوكل واش قلنا لازم نديرو في وسط لابوكل إيسي واش لازم نديرو كل مرة لازم نطلبو من المستعمل يعطينا معلومات الكتاب اللي رانا فيه اللي هو مثل إي رقم 1 الكتاب الأول. كي يعطينا المعلومات نروحو نكتبوهم وين في الفيشي نتاعنا ونعاودو ندورو الدور الثاني من أجل الكتاب الثاني والكتاب الثالث إكسيتيرا. دونك إيسي راح نطلبو من المستعمل يعطينا لي زانفورماسيون تاع الكتاب اللي رانا فيه. واش راح نقولو donner les informations du livre. واش من livre رانا فيه مادام الإي تاعنا راهي تمشي هنا راهي الإي دونك راني في الليفر كي ندير بورسونتاج دي راني نقصد بالليفر نيميرو إي توجور راني ندير أنتي سلاش إن دونك إي دونك هنا حددتلو برك باش نعدل لافيشاج تاعي سيتادير كيما هكا راني في الليفر نيميرو 1. دونك نبداو واش هما لي زانفورماسيون لازم يعطيهم لنا المستعمل لازم يعطينا لو كود ليفر لو تيتر لوتير لاني ديديسيون لو نومبر دو باج اي لا سبيسياليتي. نبداو بواش نبداو بلو كود ليفر دونك donner le code livre. donc le code livre نتاعنا واش غنستعملو هنا راح نستعملو gets. علاه ما نستعملوش scanf scanf ما تقراش ليسباس دونك ديما نستعملو gets هنايا باردون ما نكتبوش ندير دي gets نحطو ديريكتومون لو شون. نحنا واش اسمو لونجسترومون لازم نعمرو فيه نوبلي با كو اشاك فوا واش راح نديرو نطلبو من المستعمل يمدلنا نسجلو فيه لونجسترومون نتاعنا. دونك هنا لونجسترومون تاعنا اسمو ال بوين وين راح نحطو فيه كود ليفر. هذه بالنسبة للكود ليفر. دونك نفس الشيء راح نعاودوه بالنسبة لواه بالنسبة للتيتر. دونك donner le titre de livre. دونك هنا نحتاجو اسكو ال واش من شون ال بوين تيتر كيف من اجل لوتير. دونك هنا واش عندنا ال بوين اوتير. دونك تشوفوا لي شون بلي راهم يخرجوا لانه الال تاعكم هنا راهو اون ستركتور ديفيني ولات معرفه في التيب تاعكم. دونك بعد لوتير واش عندنا نفتحوا لي دونك بعد لوتير واش عندنا دونك بعد لوتير عندنا لاني ديديسيون. donc donner l'année d'édition. donc est-ce que نستعملو gets non l'année واش هو التيب تاع اني نرجعو l'année و nombre de pages راهم دي زونتيي. donc واش نستعملو scanf. donc نديرو scanf pourcentage d adresse l point اني نلقاوه واجد. دونك لونجسترومون يخرجولنا لي شون كيف نعاودو نستعملو donner le nombre de pages دو ليفر. واش من نيميرو الليفر هذا نيميرو الاي مادام الاي راهي في الوحده هذا كل معلومات تاع الليفر نيميرو 1. دونك بويسك هنايا النومبر دو باج راهي انتي كيف نستعملو سكان اف pourcentage d adresse l point nombre de pages. donc مازالتنا هنا juste la donc مازالتنا هنا juste la spécialité. ok donc print f donc هنا donner la spécialité du livre.
دونك واش نديرو سكان اف مي هنا نقدروا نديرو جيتس ولا نديرو سكان اف. دونك بويسك سبيسياليتي واش هو التيب تاعها chaîne de caractères. Donc est-ce qu'on dirait pourcentage D? Non, je dirais pourcentage S. هنا vous avez le choix. ونديرو عندنا L point spécialité. Donc عندنا point virgule. Donc ici واش درنا طلبنا من المستعمل يعطينا كل لي زانفورماسيون. واش لازمنا نديرو؟ دونك لازمنا نهزو لي زانفورماسيون هذو كامل اللي سجلناهم في الانجسترومون واش نديرو لهم نكوبيوهم في لو فيشي نتاعنا اللي عطانا اسمه المستعمل. دونك لا فونكسيون قلنا اللي نديرو بها ليكريتور دون ان فيشي سي لا ميم فونكسيون اللي نخدمو بها في اللي نخدمو بها في لافيشاج دون كي نجيو نكتبو فيه sur un écran. دونك sauf واش نديرو نزيدو اف هذه على واش نزيدوها معناها راح نكتبو دون ان فيشي. دونك عندها هذه الاف برنت. دونك الاف برنت هذه واش عندها اول بارامتر واش هو فايل ايطوال. حنا واش هي الحاجه اللي عندنا فايل ايطوال؟ هو البوينتور فيغ ان فيشي اللي هو لو نون لوجيك تاع الفيشي تاعنا. دونك حنا شو لو نون لو نون لوجيك تاع الفيشي تاعنا هو اسمه بيب. دونك هو البوينتور تاعنا. دونك هنا حنعمرو في ان فيشي بيب. بركي واش نزيدو حنا بويس كيما فين نديرو في البرنت اف. يا اخي برنت اف نكتبو كيما هاك نفتحو اول حاجه نحطو باغ اكزومبل حابه انا فيشي اي يا اخي ندير بورسونتاج دي وندير فيرغول نحط اي. هنا واش معناها هذه؟ معناها راني حنهز الفاريابل اي نهز قيمته اللي هي اونتي نافيشيها سور ليكرون. نفس الشيء في الاف بريد. دونك هنا واش حيعود عندنا الشون اللي نحطو فيه سبيسيفيكاتور تاع التيب ونحطو لي فاريابل اللي حابين نافيشيو. حنا واش حابين نكتبو في وسط الفيشي نتاعنا؟ اول حاجه حابين نكتبو واش هو l.code livre. Donc l.code livre واش هو التيب تاعو؟ دونك c'est une chaîne de caractères. donc واش هي pourcentage s c'est-à-dire quoi l.code livre رانا راح نكتبوه في الفيشي هذا بيب والتيب تاعو واش هو chaîne de caractères. انا مانيش حابتهم دونك باردون انا هنا دوزيام واش حابه نكتب l.titre. titre واش هو التيب تاعو chaîne de caractères. دونك هنا واش نجي نكتب pourcentage s. كيف تروازيام شون حابه نكتبو واش هو l point auteur واش هو التيب تاعو. دونك ما ننساوش توجور سبيسيفيكاتور تاعنا ثلاثه هنا ما نقدرش ندير هنا ثلاثه ونهزوش. دونك تاع l point auteur واش عندنا لاني. بعد لاني واش عندنا nombre de pages. بعد nombre de pages واش عندنا لا سبيسياليتي. نعاود نرجع عندنا 6. دونك بعد ما درنا l'auteur نزيدو لاني اسكو pourcentage s non pourcentage d pardon nombre de pages pourcentage d وعندنا لا سبيسياليتي pourcentage s. اذا نحطوها كيما هكا حنايا كون نستخدمو print f ونحطوها كيما هكا في ليكرون. واش تخرج لنا كامل اسكي بعضهم نو انا كاسكو جو فو بيناتهم يكون اسباس. دونك كات اسباس ولا يكون اسباس واحد ولا بليزيور. هنا استعملت اونتي سلاش تي اللي تمثل لنا طابيلاسيون سما تبعد لنا ما بين لي زانفورماسيون نتاعنا في الفيشي. سما واش تكتب لي الكود تمشي تبعد كات اسباس تكتب لنا لو تيتر تمشي 4 اسباس تكتب لنا لوتور اكسيتيرا. دونك كوم سا اي كوم سا. دونك واش حابه نفهمكم في المفهوم انه كل معلومات الكتاب ولا تو لي شون اللي كتبناهم هنايا واش لازمنا نديرو لهم؟ لازم كي نكملوا لازم نرجعوا لسطر جديد. وش هي الحاجه اللي تخلينا نرجعوا لسطر جديد؟ هي اونتي سلاش ان. كيما نجيو نافيشيو في ليكرون تاعنا حابه نافيشي معلومات الكتاب الاول في سطر ونرجع للسطر الثاني واش لازم ندير في اخر البرنت اف؟ ندير اونتي سلاش ان. سي لا ميم شوز. هنا واش درنا؟ رانا كأن نحينا البيب هذه مش موجوده. نقدروا اذا نحينا احنا البيب هذه ونحينا الاف هذه واش رانا نديرو هنا؟ رانا نكتبوا في معلومات لا مسجلين في الانجسترومون وين؟ في ليكرون. حنا نو حابين نكتبو في فيشي. واش اسمه هذا لو فيشي؟ اسمه لوجيك هو البيب. دونك نرجعو هنايا. دونك ميتنون بعد لي كريتير واش راح نديرو؟ هذه بالنسبه للفيشي الكتاب رقم 1. دونك بالنسبه للكتاب رقم 1 دونك لا كولاد نتاع نفرميو لا كولاد تاع الفور نتاعنا. دونك هكا واش راح تصرى. هذه بالنسبه لاي تساوي 1. عاود لا بوكلي تاعنا الاي تساوي 2 اعطيني معلومه تاع الكتاب يساوي 2
الثالث الرابع اكسيتيرا. بعد ما نكملو الغومبليساج واش لازمنا نديرو لا فيرميتور دو نوتر فيشي وليبيريو البوينتور تاعنا. دونك واش هي لا فونكسيون اللي درنا الفيرميتور هي اف كلوز، واش نعطيوها توجور نعطيوها لو نون باردون لوجيك دو نوتر فيشي. دونك هنايا نغلقو لا كولاد نتاع نتاكدو من لي زاكولاد تاعنا. دونك نغلقو لا كولاد تاع الفور راهي فيرمي، نزيدو نتاكدو من لا كولاد تاع دونك راهي بلو دونك راهي فيرمي. دونك واش مازالنا لازمنا نديرو لابيل تاع لا بروسيدور نتاعنا دون لو مين. دونك سميناها اجوتي. دونك عندها كوم بارامتر البيب اللي رانا مديكلاريينو ديجا جلوبال. دونك اجوتي واش نعطيوها البيب مادام راهي بروسيدور ما عندها حتى فالور راح ترتورنيها. دونك ماتنون donc ici on fait la compilation et après on fait l'exécution. Donc la première instruction chez IA, donner le nom du livre de votre fichier, puisque l'exercice là maintenant un fichier qui représente une bibliothèque, on s'appelle une bibliothèque.text. دونك لو فيشي تاعنا فيزيك الاسم نتاعو في الديسك تاعي يكون bibliothèque.text. من بعد واش قالنا دوني لو نومبر دو ليفر اجوتي. نفرضوا ان عندنا دو ليفر. واش تلاحظوا هنا جاتني دوني لي زانفورماسيون دو ليفر نيميرو 1 بويسك تسمى هنا واش معناها راني حنود المعلومات تاع الليفر 1. مي هنا واش تلاحظوا ديريكتومون الكورسور وين راهم بوينتي في دوني لو تيتر. وانا قبل ما نمد لو تيتر واش لازمني نمد لو كود ليفر. هنا صرالي كانه نقز لي اون ايتاب. علاه نقز هذا ليتاب؟ لاني هنايا نستخدم فيه جيتس وجيتس لو بروبليم تاعها اني كي كليكيت انا كتبت دو ودرت كليك اونطري الانطري هذيك ولا اللي هي اونتي سلاش ان هزها كانها الكود ليفر نتاعي. وهذا المشكل انا شفناه قبل في اكزرسيس مع بعضنا. وقلنا الحل اللي لازم نديروه هنا واش هو ان نزيدو get char. c'est-à-dire quoi انه get char هنا واش حتقرا لنا اي اونطري صارت لنا من قبل الجيت اس نتاعنا تاع ال.code libre. l'exécution maintenant. donc on donne le nom de bibliothèque اللي هي le nom de fichier اللي هو bibliothèque.text. le nombre de livres à ajouter نقولوا par exemple 2. هنا واش نشوفوا بلي عطاني لا مان باش نحط لو كود ليفر. سيتادير بعد ما درنا 2 وضينا اونطري هذيك راهي تهزت من قبل جاتشار لانه جاتشار واش درنا جاتشار تسمح انه نقراو دي كاركتير من الكلافي. دونك ايسي نحطوا الكود ليفر. مادام لو كود ليفر حنايا نشوفوا واش عندنا نكاز عندنا 5 دونك نديرو سي باغ اكزومبل 01. لو تيتر هنا جبتكم بالمكتبات دونك عندنا بروغراماسيون en C. عندنا l'auteur Anne. L'année d'édition 2012. Nombre de pages 133. Spécialité du livre عندنا هي informatique. donc هذه بالنسبة الأول. دونك كي نكمل لي زانفورماسيون تاع الليفر نيميرو 1 اكيد واش راح يدير هو راح يهزهم ويكتبهم في الفيشي نتاعنا ويباسي ديريكتومون فيغ لي زانفورماسيون دو ليفر نيميرو 2 لانها اون بوكل. دونك لو كود ليفر نتاع ليفر نيميرو 2 واش هو باغ اكزومبل سي 002. لو تيتر هنايا واش نسميوها باغ اكزومبل ماتيماتيك ابليكي. donc هنايا appliqué. l'auteur c'est Alex. عندنا l'année d'édition c'est 2009. le nombre de pages c'est 250 pages. la spécialité أكيد mathématique. donc واش هنا واش درنا سي بون press returned
execution time. دونك هنا يكمل البروغرام نتاعنا. كي لو دون اونطري نكملو البروغرام تاعنا نورمالمون وين نروحو باش نتاكدو اسكو لو فيشي نتاعنا تعمر ولا لا. نروح للتيبي تاعي وراه متسجل. التيبي تاعي انا مسجل وين في دوسي اسمه تيبي. نروح اول حاجه نفيريفيو شو اسكو الفيشي نتاعي مكريي ou bien non. Je trouve que le fichier bibliothèque.txt راهو كريا. دونك باش نتاكدوا باللي لو فيشي نتاعنا a été rempli راهو معمر. نفتحوا الفيشي واش نلقاو لي زانفورماسيون اللي عمرناهم. انا دوموند حطيت دو ليفر à ajouter. الكود الاول حطيته كيما هكذا. حطيت programmation C. Voilà l'auteur, voilà l'année d'édition, voilà le nombre de pages et la spécialité. هذا هو الكتاب الثاني aussi. دونك زيدو واش نحاولوا دوك. نحاولوا ان نتعلموا كلكو اوبسيون مهمين لينا في هذه في لي فيشي. ايماجين كو هنا ما درتش كنت درت دبليو. دونك اذا كان لو فيشي نتاعي فيد ما حصل لي حتى مشكل نجربوا نديرو فيشي واحد اخر ما نديروش bibliothèque.txt نيكزيكوتيو. هنا نفرض اني حنعطيه ان فيشي اسمه باغ اكزومبل بيب نو نسميوه فيشي بيب.txt. نفرض اني حنعمرو جوست بان سيل ليفر. دونك هنا واش ندير نحط لو كود ليفر سي 01 الغو باغ اكزومبل ونحط لوتور ونحط لاني باغ اكزومبل نحط لو نومبر دو باج ونحط لا سبيسياليتي وندير اونطري. اسكو لو فيشي تكريا او بيان نو. نروحو نفيريفيو نلقاو كو لو فيشي هنا راهو تكريا لي زانفورماسيون راهم هنايا. كون نعاود انايا نيكزيكوتي هذا البروغرام باش نزيد ندير فيه ان فيشي بدبليو. واش معناه معناتها نفتحو الفيشي بالدبليو. دونك واش ندير نيكزيكوتي الفيشي واش سميناه فيشي بيب. لازم نفس الاسم فيشي بيب.txt. واش نديرو هنايا نعطيو راح نزيد ان ليفر كيف راح نحط هنا 02 هنا حنحط مات باغ اكزومبل اكسيتيرا لوتور اكسيتيرا لاني. هنا جوست مثال برك ونروح نشوف اسكو تزاد لي ولا لا. كي نرجع للفيشي نتاعي هنا كي نفتحو واش نلقى كو زاد لي صح لي زانفورماسيون تاع الليفر الثاني مي واش دار لي كرازالي المحتوى القديم اللي هو لو ليفر نورمالمون واش نلقى سي 01 نلقى لي كتبت من قبل. هنا دبليو واش توريكم دبليو تفتح لو فيشي وتمحي المحتوى القديم. حنا نشوفوا اذا استعملنا الأ. دونك نديرو هنا ونشوفوها مع واش. نشوفوها نرجعوا للفيشي نتاعنا هذا نحوه. نرجعوا للفيشي نتاعنا بيبيوتيك اللي ديجا فيه لي زانفورماسيون هذو. كي نديرو له بويسك كون درت دبليو كانوا يتمحاو لي زانفورماسيون. هنا قلت ندير دونك كي ندير اسكو يتمحى ولا لا. اسكو يزيد لي جدد ويمحي لي لي ليفر اللي كاينين او يزيد لي في اخر الكتابات نتاعي. دونك نجوتيو هنا واش نديرو نيكزيكوتيو واش هو الفيشي اللي حنزيدو فيه. راح نزيدو في الفيشي bibliothèque.txt. هنا هذا الاسم اذا قلقكم اشاك فوا يدوموندي منكم ليتيزاتور حطوه هنايا ديريكتومون. دونك اذا حبينا ما نتعبوش رواحنا مش اشاك فوا ندومونديو من المستعمل. واش نديرو نروحو للنو فيشي واش نعوضوه بالاسم نتاعنا اللي هو bibliothèque.txt. دونك هاك مكتوب لازم نتاكدوا يكون نفسه bibliothèque.txt ونحو علينا هذه نتاع دوني لو نو اكسيتيرا نيكزيكوتيو. دونك جاتنا هنا ديريكتومون ما عادش عندنا لو نو باسكو لو نو راهو ديجا حطيناه ديريكتومون في الكود. دونك باغ اكزومبل هنا راح نزيد دو ليفر. دونك دوني لو كود ليفر نفرض انه الكود ليفر باغ اكزومبل هذا نتاعي 5. دونك لو تيتر سي برينسيپ لا ماجوسكول ديما اول حرف برينسيپ en biologie. L'auteur c'est Albert Paul. L'année d'édition c'est 2013. Le nombre de pages c'est 300. La spécialité c'est de la science. Pardon, science. Donc نروحو للليفر نيميرو اللي بعدو. دونك مثلا نديرو 6 par exemple. دوني لو تيتر دو ليفر وعندنا هنا programmation en Java. L'auteur c'est Alex. Non, l'auteur c'est Claude.
pardon Claude, ok. Donc l'année c'est 2017. Le nombre de pages c'est 944. Et la spécialité, bien sûr, c'est informatique. Ok. Donc نروحو نشوفو دونك هنا البروبليم. اسكو هادو لي دو ليفر اسكو كي نفتحو لي فيشي نتاعنا نلقاو غير هادو لي ليفر او بيان نلقاو لي دو ليفر القدم وهذوما جدد ستادير نلقاو 4 نروحو نفيريفيو